التي كانت في مدينة العيون مليئة بالحب والوئام. أزل يا زليخة، أذكرها وأذكر أيام الأمان والسلام. الطفلان وهما يبكيان. أختي، أريد أن أرى الصحراء كلها في أمان، وأريد أن أخرج للعب دون خوف. أجل يا أخي، فأنا أريد ذلك أيضا. تسمع الأم والأب حديث وبكاء الطفلين. وسننتصر على جميع المصاعب، وسنخرج المستعمر الإسباني من الصحراء المغربية. تدخل المستعمرة وجنودها. ظننت أني قتلت جميع المغاربة. يا لصمودكم، سننتصر عليكم أيها الفتالة وسنخرجكم من ديارنا. اقتلوهم. عليكم يا مغاربة. وحتى إن متنا ستهزمون وسيتم انتصار الشعب المغربي.